مبروك، ألف مبروك. للأسبوع التاني على التوالي هزيمة منكرة لنادي الزمالك. يمكن اللي ماسكين معاه الهدم وعمالين يضربوا الزمالك في مقتل، مرة في إدارة ومرة في لعيبة تتخطف ومرة في لعب مخ لعيبة ومرة مليون مرة في مليون حاجة، وكل حاجة الزمالك هو اللي فيه فساد وفي نادي تاني منافس ما فيهوش أي فساد، ولا في لعيبة بتيجي مكايدة ويدفع فيها فلوس وما تلعبش أو تبلطج، أو لعيبة سنها ما يسمحلهاش إنها تلعب يعني وبتاخد فلوس وتمشي وحاجات كده محدش بيكلمهم دول طبعا. انما طبعا الفساد كله هو في الزمالك طبعا، بكل تاكيد كلنا عارفين يعني. فلعلكم تتبسطوا يعني، لعيبه ما بتاخدش فلوسها، مدرب ما بياخدش فلوسه بقاله 3 شهور، بالتالي مفيش تركيز، بالتالي مفيش لعب، مفيش فوز، مفيش دوري، مفيش بطوله، مفيش بطولات. فأنا ببارك لكل واحد ماسك معول هدم بيهدم بيه الزمالك، بكل اللي أنا قلت عليه، إلى جانب بقى رفع القضايا على المجلس الجديد اللي عايز يصلح، وعمالين يا إما يهاجموه من دلوقتي أو يفتكروا له حاجات أيام ما كان في لجنة. وكأن مثلا لما حضرتك بتدير لجنة زي ما حضرتك بتدير نادي بشكل شرعي، واللي عمالين يرفعوا قضايا بتسليط من المحامي خالد الذكر عاطف الاشموني مؤلف الجنة البائسة اصغر مؤلف قانون، واللي عمال يسلط الناس يرفعوا قضايا على المجلس الجديد عشان يسقطوا. مبروك، مبروك. وانا من موقعي هذا بقول يا جماعه للمره الثانيه، للمره العشرتاشر، الغوا الزمالك. انا كزملكاويه بقول لكم الغوا الزمالك علشان كلنا نرتاح. ما هو اصل انا يعني انا بتاذى لما بشوف فريقي ما بيلعبش وبيلعب باستهتار، ولاعيبه عمال يتلعب في مخهم وهم مش قد المسؤوليه، وجمهور لما كان جاء اول خساره واول هزيمه منكره، جمهور مش جاي علشان خاطر الزمالك، جاي عشان خاطر مظاهره، ويا ريتها مظاهره مسانده لمصر، ده مظاهره مسانده لدوله تانية بيحبوها قوي قوي اكتر من مصر. مش مهم مصر خالص، مش مهم لا للتهجير، المهم فلسطين، المهم فلس وطين، هي دي. لكن مصر ولا للتهجير لا، احنا ما نقفش جنب بلدنا. فمبروك للكل ومبروك للجميع. و يعني طبعا الزمالك ما بقاش ليه ترتيب، ومش منتظرين بطولات، مش منتظرين حاجه، ولسه منتظرين المدرب بقى لما يتفشخ دلوقتي على كل السوشيال ميديا ومشوا المدرب وفار مش موجود وحاجات جميله قوي، حاجات جميله قوي قوي قوي. الغوا الزمالك عشان الزملكاويه يعني ما تجيلهمش الجلطه، لان انا لو جالي السكر والضغط هيبقى انتوا من احد الاسباب الرئيسيه.